سليمة la psychologue. بالبديه دخلتها لكم psychologue، علاه؟ parce que على بالها باللي الشعب الجزائري راه متضايق وعنده حالات نفسانيه، زعما تعني متضايق ومنا كيما هكا. من بعد غير une fois acceptاو الشعب ال version اللي داخله بها، شو ولات تدير؟ ولاو يطلعوا صحاباتها اللي complices معاها يحكوا زعما en cas soi-disant صراو لهم des histoires، يبدو يحكوا فيهم، يبدو يحكوا واحد les histoires اللي ما كانش منهم، هما créاوهم. من بعد هذوك الناس اللي يستغلوا عليها، اللي يبغوا الزواق ويبغوا واو، راك فاهم، ولاو يعيطوا لها ويدخلوا معاها في ال dialogue ويحكوا des histoires تاعهم نيشان، فهمتوني؟ من بعد يصرى un contact معاهم في ال privé. من بعد كي يصرى معاهم le contact في ال privé، شي يصرى؟ ال business هنا يوقع. ال business شكون اللي راهي باغية تدور على روحها، صاي فهمتوا؟ كيما هكا تجي حبه حبه تدريجيا باش انت ما تحس. لو كان انت تكون مريح في الماء بارد ونطلق عليك ما حامي direct غادي يزلقك، بصح لو كان تكون مريح في الماء بارد ونكب عليك الماء حامي غير بشوية غادي كاع يحمى الماء وما تحسش. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذه مسالة وصرفها انت. فهمتوني خوتي؟ كيما هكا دخلتهم حبه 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 حبه. Bon، هاد الهضرة كي غادي يوصلوها جماعتها وتسمعها هي وكاع ومنا، غادي تقول لك على بها ربي راه داير لك كيما هكذا. بصح لو كان نجو نشوفوا في الحقيقة الامر الواقع، est-ce que ربي يبغي شراه يدير هي؟ صاي فهمتوا خوتي العزاز؟ نتمنى تفهموا هاد الهضرة وهاد الصوالح، وخطيكم من البريستيج، خطيكم منه. اي انسان تشوفوه مزوق الدار ومزوق وداير الضو منه وكاع ويهدر، لا علم له الا الزواق اللي راه دايرة pour attirer l'attention تاع الواو. فهمتوا؟ essayez تسمعوا الانسان على معلوماته وتقديمه للعلم المفيد، ماشي تبعوا الانسان لتقديمه لتقاشير شابين وشورت شباب وتريكو شباب وحيط شباب وضو شباب. لا، صاي فهمتوا؟ قلت لكم ألف خطرة باللي غمض عينيك واسمع ما تشوفش. نتمنى تفهموا هاد الصوالح parce que على بالي باللي كاع راكم لا تشوفيط واعرة وتخلي الانسان هكا يجري مور واحد غير كاش ما ينقب من عنده، وهاد الصوالح هما اليوم دينكم في داهيه. الله يفتح عليكم، الله يفرجها عليكم كاع، والله يفرجها عليا انا تاني، والله يفتح علينا بما الخير. قولوا امين، وباذن الله ربي يفرجها كاع. السلام عليكم.